باب الأسماء والصفات هذه من ثمراته يبعث المراقبة في القلب ويحمل على مراقبة الله عز وجل. ولهذا انظروا إلى ذاك الرجل الذي طلب ابنة عمه يريد الفاحشة فأبت عليه، ثم علمت بها سنة من السنين واحتاجت فجاءت إليه تريد، قال لن أعطيك مال حتى تمكنيني من نفسك، فطلبت منه مبلغا كبيرا من الدنانير. فلما جلس بين شعبها بين رجليها قالت له اتق الله لا تفضل خاتم إلا بحقه، فقام تركها وترك المال. هذا هو الخوف من الله، هذا هو المراقبة. ويجب أن يثمر عندنا هذا القرآن، قراءة القرآن، العلم الشرعي، يجب أن يثمر عندنا في قلوبنا هذه الأمور، ولا يكون أحدنا خوفه أمام الناس وإذا خلا بالمعاصي والذنوب والنظر في الجوال وفي المواقع المحرمة أطلق النظر وفعل ما يريد، فإن الله يراك وهو عليم بذات الصدور سبحانه وتعالى.